اليوم بإيت سمارت اللي بعرفه انه رندا جايبه اشياء كثير طيبه وشايفه كذا شيء دخل له افوكا، فانا عم جرب احذر انه كلهم دخل لهم افوكا. مزبوط؟ بيرفكت. كيفك اليوم؟ كثير منيحه. جود. هلا موسم الافوكا وفي أكيد. كثير اشخاص بلشوا يستبدلوا يعني يحطوا الافوكا خاصه بالحلويات كبديل لقصص يمكن حيوانيه اكثر اذا هن فيجيتيريان. رح نحكي عن كل هالموضوع ولكن قبل في خبريه اكيد 100%. تينا بحب ذكر دائما المشاهدين انه فيهم يتابعوني على الانستغرام رندا دنيا فهد او على الفيسبوك بيج RDF، وبتحطوا لايك بتكونوا عم بتابعوني. واللي بده كونسلتيشن اللي هي بدها تكون اونلاين بليز كمان ابعتوا لي خبر لاقول لكم انا كيف بنعمل هالكونسلتيشن وكيف بتصير كل التفاصيل فيها. اليوم خبريه سهله الممتنع بقول لك. هل نحن لازم نزين حالنا على طول؟ إيه أما لا وكيف؟ أورايت. هلا تينا انا رح احكي اليوم من وراء اكيد ريسيرش معمولين واحصاءات معموله من وراء خبرتي، انا كمان عندي خبره اكثر من 25 سنه. حسب الشخص. هلا نحن لازم نزين حالنا لانه لازم نعرف ارقامنا، يعني ناخذ فكره، يعني ناخذ فكره انا محافظ على وزني، انا وزني عم يطلع كثير، هل هالشيء عم بعمل رجيم وما عم بضعف، كمان لازم اعرف هيدا الشيء، هيدا واحد. ولكن كمان هون بيعتمد على الاشخاص، هل انا وقت عم زين حالي هالشيء عم يسبب لي ضغط كثير كبير؟ هل انا عندي مشكله eating disorders، مشاكل اللي هي مشاكل لها علاقه بالاكل وبطريقه تفكيري تجاه الاكل وتجاه حالي وصورتي؟ لكن هون كمان لا، هيدا مش وقت نزين حالنا. هل بزين حالي كل يوم او بزين حالي مره بالاسبوع او مرتين بالاسبوع؟ كمان بنسمعهم على طول، وكمان بدي اقول لكم حسب الشخص. نعم. فاذا هالشيء ما عم يحط ضغط، هيدا الشيء كان عادي، انا بفوت على التواليت وبتحمم وبزين حالي وماشي الحال وبكمل نهاري، ليش لا؟ بس بدنا نعرف كمان انه اوقات نحن وزننا خلال الاسبوع بيختلف، وهيدا الاختلاف برجع بقول اذا حط علي ضغط، لكن هون كمان بدي انتبه له. على كل حال كيف بدي زين حالي؟ كمان شغله كثير مهمه، انا بدي زين حالي دائما الصبح، دائما بعد ما فوت على التواليت، ودائما بدون تياب، هيدا هو وزني المضبوط. بعد ما اخلص كل هالشغله وزينه، هيدا هو وزني المضبوط. طيب فاذا انا وقت ازين حالي لازم دائما نكون بنفس الوقت لازم يكون بلا تياب، اذا انا بلشت زين حالي بلا تياب وعلى نفس الميزان. فهون انا بكون عم قارن حتى نفس الارض بتفرق. مزبوط، اوقات خصوصا ديجيتال اذا بتزيح البلاطه بيغير، فهيدي شغله مهمه. شغله ثانيه بدي اقولها، في اشياء بتاثر، اذا انا اليوم وعيت وشفت وزني فجاه كان امبارح شيل، اليوم زيت كيلو، اللي بدي اقول لكم اياه ولا ممكن تزيدوا كيلو هيدا هيك وزن بنهار واحد. نحن بدنا نكون عم نتناول 3500 وحده حراريه اكسترا بهالنهار لنقدر نزيد نص كيلو بركي. فهيدا شيء يعني 7000 كالوري اكلين زياده بنهار واحد ما بعتقد بتوصل. ولكن اللي بيصير انه اوقات في ناس بيعملوا سبور وبعدين بيزينوا حالهم، ما نحن هون عرقنا طلع منا مي، فاذا رح نبين اضعف. تحممنا بمي سخنه طلع فيبر من جسمنا وزلنا حالنا، رح نكون اضعف هون. طيب قبل بنهار انا تناولت اكل في ملح زياده، في مكسرات مالحه، في سوشي، هالشيء رح شوي عبي مي. شربت الكحول، هالشيء لازم بعبي شوي مي. عم باخذ دواء معين اليوم بعبيني مي، معقول زيد بالوزن. او بالدوره الشهريه بوقت معين، يمكن بالاوفيوليشن اما قبل الميعاد الشهري كمان هون في كثير امل انه نكون عم عبي مي. فاذا هون كمان هيدا الشيء بدي انتبه له وهو كثير ضروري. واذا انا عبيت مي بهالوقت اما زدت بهالوقت ما بدي اعمل بانيك. فاذا او ما زين حالي لارجع على هيدا. فاذا كمان هون زين حالي بنص الاسبوع
اوكي نهار الاربعاء، هيك بيكون بعدت على الويك اند وماشي حالي بنص الجمعه، هيدا هو وزني المضبوط، وزين حالي انا ومرتاحه نفسيا. مش نهار اللي حاسه مخبصه، نهار اللي حاسس حالي منفوخ، نهار اللي حاسس حالي، ما هون رح يكون في تغييرات شوي بالجسم. نعم. ارجع انطر يومين ثلاثه بحس حالي هون مرتاحه او مرتاحه. هيدا هو عطيت هذا الموضوع رندا، ليه بعض الاوقات بنحس انه بتيابنا حسينا ضعف، او ناس بيقولوا لنا ضعفانين بس نوقف على الميزان والوزن نفسه؟ وهيدا شيء كثير مهم تينا هالسؤال لكون انا عم كمل خبريتي، لانه اوقات نحن بصير عندنا بلاتو، فاذا يمكن ضعفنا شوي وما عم يضعف ابدا الجسم. هل انا هالشيء رح يخليني يحسسني بالاحباط؟ هون ابدا مش لازم، ولازم شوي ابتعد عن الميزان، في اعتمد شوي على تيابي، انه اوكي تيابي صاروا مفضفضين ومرتاحين، فاذا انا هون في عندي قياسات عم تنزل، خليني كمل لانه هالشيء رح يبين على الميزان بعدين. فاذا كمان التياب هو دليل كثير لذيذ. وكمان فينا بالبيت طبعا نحن اللي بيجي عند اخصائيه التغذيه يمكن يكون الميزان عم يضل الوزن محله، ولكن الدهنيات عم تخف، هذا الشيء نحن فينا نعرفه. نعم. وبالبيت في شخص صح سوري في شخص يكون عم يجيب مازوره يقيس فيها المحلات هو بحسها شوي زايده عنده. نعم. يمكن هيدي تكون عم بتخف بطريقه مضبوطه حتى لو في الوزن ما عم بخف. وكمان ايامات لازم نشيك الميزان، لانه عنده ميزان منه شغله بنشتريها كل يوم رندا، يعني عاده البيت عنده هالميزان بيكون صار له 10 سنين و20 سنه ايامات، فحسب شو سيستمه كمان. مزبوط. من زمان كمان كان اوقات نزين بالميزان البيت تحطي شنطه السفر، اوقات اذا بتزيني اشياء كثير ثقيله معقول هالشيء يكون كمان عم يلخبط فيه، فكمان فيري جود ريمارك. موضوع الافوكا، شفنا انه بالصيفيه الافوكا كان كثير غالي بلبنان، ما كان موسمه، هلا صار موسمه اكثر، الاسعار صارت معقوله، فصار فينا ندخله اكثر باكلنا. فبعد هالبريك رندا رح تعطينا افكار حلوه. لكن الافوكا رندا نحن ما كثير عنا وقت، فانت اليوم كيف مدخلتيه؟ اوكي رح احكي على وصفتين بالافوكادو، لكن ما عنا وقت بنهار ثاني بحكي عن حسناته وبحكي كيف نحن فينا نحفظه بالبيت، بما انه هلا رخيص وفينا نكون عم نحفظ بالبراد ونحفظ بالفريزر كمان. اول شغله اللي هي كثير مهضومه نبلش فيها هي الكيك الشوكولا. شو مهضومين؟ كيك الشوكولا الموس هو موس المعمول بالافوكادو، فاذا هيدا الموس معمول بالافوكادو وهيدا الكيك هو جلوتين فري. فاذا رح بلش هيدي الكيك، انا الريسبي عملتها لهال7 شقف اللي انتم شايفينهم، نحن حاطين بيضتين وبياض بيض، اوكي؟ لكن 3 بيضات بس وحده منهم بلا صفار، حاطين معها ملعقتين من المحلي الاصطناعي حتى ما يكون فيها سكر كمان زايدين له، كمان هون حاطه نص كوب من الشوكولا. اذا منتبهين هالشوكولا في يجيبهم بهالطريقه انا وكون عم دوبهم وكون عم بستعملهم. حاطه هون 4 ملاعق كبار من الزيت اللي مستعمله فيهم، وكمان حاطه هون ملعقتين من الكورن فلاور، فاذا نشا الذره حتى عم بعمله جلوتين فري انا مشان هيك تينا، وحاطه اكيد ملعقه من البيكنج باودر. ما في طحين؟ ما في طحين، ما حاطه طحين. فاذا مثل العاده خفق البيضه اهم شيء، وبعدين الانجريدينتس هن خفاف بحطهم وحده ورا الثانيه بكون عم بحطهم معهم. وطبعا هون عندي ملعقه كمان كبيره من الكاكاو. فاذا بالفرن بده 10 دقائق بس، ما بده اكثر من هيك. اوكي بيكون صار عندنا 7 شقف. رح احكي عن الموس هون كيف عملته. بالموس انا هون حاطه نص كوب من الشوكولا، كمان دوبه شوكولا، فاذا البيس تبعه هو الشوكولا. حاطه هون نص حبه افوكادو. اوكي بهيدا الموس كمان اللي عملته حاطه الميبل سيرب ملعقه كبيره، حاطه ملعقه كبيره كمان من الزيت، حاطه فانيلا اكستراكت، وحاطه ملعقتين من المي حتى يكون كمان عم ساعد يكون ينخلط ويكون هيدا موس. فاذا خلطتهم كلهم سوا صار عندي هيدا الموس. حلو. بعد ما خلص هيدا الجاتو انا حاطه الموس عليهم، موس الافوكادو، وطبعا مزينته بالكارنتوني او بتزينوه بالفراز بحال شيء بيعطيها اللون الاحمر كمان. هلا تينا فاذا هون هيدا هو جلوتين فري.
واحد. القطعة هون طبعا فيها بتحتوي، عم ننتبه، وحدات حرارية، في افوكادو وفي زيت وفي زيت وفي بيض وكمان ما تنسي كمان الشوكولا هو اللي بيعلي الوحدات الحرارية. أكيد. هلا ولكن هيدا كله ما بيعني انه هي ما بتوصل ل 300 وحده حراريه، اوكي؟ فاذا هون عندي 280 وحده حراريه، اتس ا كومبليت سناك، اوكي؟ هلا ولكن مين بياخذها هيدي؟ اذا انا عم بحكي لمريض السكري، مريض السكري بيقدر ياخذها لانه القطعه بتحتوي بس على 15 جرام نشا اللي هو حصه وحده، يعني من قد قبعه الخبز الصغيره. اوكي. فاذا هون نشوياته هو قليله، طبعا بيحتوي على الالياف والبروتين فيه كثير عالي، تقريبا هون عم نحكي على 9 جرامات من البروتين. فاذا الشخص الرياضي فيكون عم ياخذها، الشخص اللي هو بده ياكل جلوتين فري فيكون عم ياخذها، الشخص اللي هو منه عم يحافظ انه ياخذ وحدات حراريه كثير قليله كمان فيكون عم ياخذها، وهي كثير مغذيه. حلو. فاذا هيدا الكيك مع الموس بالافوكادو. تينا وقتها تقولي لي ما عندنا كثير وقت، بصير انا بدي اسكت حتى لحق اخبر كل شيء للمشاهدين. ثاني صنف، هيدا الصنف رح سميه انا مكسيكان كيتو افوكادو. اوكي، فاذا انا شو عامله؟ بدي اخترع شيء بالافوكادو تكون كمان كلها كوقعه، يعني وقعه عشاء مثلا تشبع. اكزاكتلي. فهون جايبين وحدة افوكادو وقسمينها بالنص مثل ما شايفه. انا جايبه لوحدة الافوكادو مستعمله ملعقه بس من البندوره مقطعتها صغير، مستعمله ربع كوب من الفليفله، في يجيبهم لون واحد، في يجيبوا من عده الوان مقطعتهم صغير، عندي ملعقه كبيره من المشروم بس بكون فارمتها صغير للفطر. طبعا بدي يكون عندي هون البصل، فعندي ربع بصله صغيره، البهار والحر بكون عم هوسها. فاذا بهوس البصله برجع بزيد البندوره، بزيد الفليفله، الفطر، برجع بحط كمان الكزبره، حتى ملعقه كبيره كزبره بتلبق لها. فاذا انا عم تلاحظي هون قليتهم، بقولها هوستهم لانه ما بحط ابدا زيت. فاذا هون ماني حاطه ابدا زيت. أوكي. انا كنت هوستهم كلهم، بعد ما خلصوا رح احطهم فوق الافوكادو، وبعدين نحط موتزاريلا، جبنه الموتزاريلا. هلا اذا الكاميرا عم تقدر تبين، لافوكادو كامله حاطه ملعقه بس كبيره موتزاريلا. حاولت شوي اشتغل لضبط الوحدات الحراريه. نعم. طبعا هون في اشخاص بحبوا ياخذوا اكثر جبنه، طبعا هو وقت اقول انا على الكيتو دايت فينا نكون عم نريح حالنا بالجبنه اكثر، ما عم نعد الوحدات الحراريه، وهون مش داخل يعني كميه النشا هي كميه كثير قليله. هلا الافوكادو هيدي لانها منا كبيره كمان ما كانت بتخوف بالوحدات الحراريه، فهون انا رح اطلع بلاقي انه هالوجبه كلها هي فيها 320 وحده حراريه، فاذا هيدي في يقول انا بدي اتعشاها. اكيد. واعمل حتى بركي حتى سلد شيء اخضر، شيء اخضر. فاذا بتكون عم تشبع، بتكون عم تغذي 100%، بتكون كثير. عندي 13 جرام من الالياف هون عم نحكي، فكميه الياف كثير كبيره، وعندنا كمان 10 جرامات من البروتينات. فاذا كيتو بتشبع. هون ما في دهون الا دهون طبيعيه 100%، مش حاطه يعني مش زايدين شيء ابدا ولا مقليه شيء. كم كالوري فيها قلتي لي؟ هلا هون تقريبا عم نحكي على 320 وحده حراريه، دائما الكالوريز بيختلفوا هون حسب كبرها للافوكادو، فانا هون طبعا زينتها وحكي على بس الكالوريز اكثر من الافوكادو مش من الخضره زايدينها، مش هيك؟ ابدا الافوكادو هالملعقه، ونذكر انه جبنه هون ملعقه وحده، سو منا كثيره. حلو. لكن هالصنفين اثنيناتهم دخلهم افوكادو. هلا اول ثاني وحده واضحه هي افوكادو وزايدين خضره عليها، بس الثانيه مخبيين الافوكادو. فالاشخاص اللي حابين هيك يمكن يجربوا يشتغلوا بالافوكادو بالحلويات. في كثير وصفات مش هيك رندا؟ مزبوط. ديزرتس نقعد نحكي على كم شغله. مرت الجاي نعطي غير افكار، لانه الافوكادو باقي معنا هلا لمرحله طويله. على اكيد. ثانك يو رندا. رح ناخذ بريك ومكملين معي ومع مارك بنيتشر.